يلا نروح. عارف لو ما كنتش جبت فلوس تبسط ابويا كان هيضربني جامد. يا عبيطة، ما هو ما عادش بيضربني لما عرف اني ما بخافش منه، ده اخد الفلوس وبس. ازاي بقى ما بتخافش؟ بغمض عيني وافكر في حاجة حلوة. حاجة حلوة؟ حاجة حلوة. لما اكبر هجيب موتوسيكل كبير واخدك ورايا نتزحلق من هنا. يا بت انا الكبير، انتي تقعدي ورا. الموتوسيكل بتاعي انا وانا اللي هسوق. خلاص تزحلقي لوحدك. بدل ما يدوروا على شغلانه عدله يشتغلوها وهم مرمين كده على الرصيفه طول النهار. المفروض بقى ان هم يصعبوا علينا عشان كسلانين وكده. ها حرام عليك، انت عمرك ما كنت فقير عشان تعرف تحس بيهم. لا، انا عمري ما كنت فقير عشان انا عمري ما استسهلت. يعني انت شايفهم هم اللي اختاروا كده؟ بص، اللي بيتعب بيلاقي.
يعني انت ما عدتش بتخاف من حاجة؟ ساعات بخاف من ايه بقى؟ من الوقت. الوقت؟ بخاف الوقت يفوت وأنا بمسح إزاز عربيات للناس عشان تشوف طريقها، وأنا ملياش طريق. بس برضو بغمض عيني وأفكر في حاجة حلوة. حاجة حلوة زي ايه؟ زي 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 غير اللي احنا فيه.